السلام عليكم البنات، مرحبا بكم في la chaîne ديالي. اليوم جبت لكم ثلاثة وصفات اللي هما زويونين، يعجبوكم بزاف بزاف. هاد الوصفة تتهم surtout البنات اللي تمشيو للحمام وما تيخرجش لهم الوسخ، يا مساكن يطلو في الصبل البلدي ما تيخرجش لهم الوسخ. Donc الوصفة الاولى، من بعد ما درنا الماء ديالنا يسخن بزاف حتى تنشوفوا البخار في الحمام المنزلي ديالنا، تناخدو الصبل البلدي اللي هو la base ديال الوصفة مع شوية ديال الخميره ديال الحلوة. هي البنات خميره ديال الحلوة. من بعد ما نبلو الجسد ديالنا، تندهنوا الخليط ونبقاو 15 دقيقة ونديروا ال gommage ديالنا. الوصفة الثانية البنات هي الصبل البلدي اللي هو la base وشوية ديال النفقة الصحراوية. من بعد ما شدينا شوية النفقة طلقناها في ما سخون، تنزيدو شوية الصبل البلدي وندهنوها للجسد ديالنا. ال gommage الثالث خاص بالبنات اللي ما عزش عليهم ال gommage التقليدي، هو عبارة عن بقايا ديال القهوة مع نصف ليمونه ونصف برتقالة وملعقه صغيرة من القرفه. تناخذ هادشي كله بالطريقة ديالنا العادية، ما نساو حتى شي بلاصة، ما نساوش الظهر. ومن بعد البنات ملي تغسلوا الجسد ديالكم après البنات، ال résultat تتكون رائعه، الجلد صافي ورطب بزاف بزاف. البنات الفيديو ديال اليوم سالا، في حين القاكم فيديوهات اخرى ان شاء الله. استودعكم الله، السلام عليكم، سلامه.